السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة شوات سهلة مع أم حمزة. كنتمنى تكونوا في أحوال جيدة وتكونوا بخير وعلى خير يا ربي آمين. راكم شفتوا الفيديو، شفتوا على كرش كانت عندي طيحتها في أسبوع، ما درت والو غير واحد الوصفة وهي طيح ليا الكرش. شتو على كرش كانت الحمد لله دابا كاع ما بقات. واش البنات من نيتكم كتسيقوا هاد الوصفات؟ شوفوا البنات هذاك الشيء راه كذوب في كذوب. الكرش اللي بغى يطيحها راه خاصه العزيمه وخاصه الرياضه. شي الا تابعت الرياضه يوميا الكرش غطيح. دابا علاش درت هذا الفيديو البنات؟ شفت واحد الفيديو في اليوتيوب، شفت وحده مصوره راسها قالت لك قبل 3 اشهر دايره كرشها بحال حامله، وقالت لك انا اللي طيحتها من بعد 3 شهور. وهذيك الكرش ماما دابا راه عندها الكرش راه تقريبا راه 20 عام باقا كاع ما طاحت. وهي كتجي قالت لك 3 شهور وطيحتها. وحقا قالت لك دارت وصفه بلا رياضه بلا حتى شي حاجه، غير وصفه هي اللي طيحت ليها الكرش. شوفوا البنات هذيك بعدا راه كدابه 100%. انا غنقولها لكم حيت هاد الوصفات راه خرجت على بزاف ديال الناس، منهم انا كنعرف ناس شخصيا اللي خرجت عليهم الوصفات اللي لحد الان راه باقيين كيداواو. مهم المشكله كاينين الناس اللي كيتيقوا وكاينين الناس اللي ما كيتيقوش، اللي راهم ما دوك الناس اللي كيتيقوا هذاك الشيء راه كذوب في كذوب. يعني راه ما كايناش شي وصفه اللي غطيح لك الكرش وتكون عندك كرش كبيره وغطيحها لك في اسبوع ولا 3 شهور، داك الشيء كذوب في كذوب. دابا هي باغا تمشي القناه ديالها باش نمسو، ولكن المشكله كاينين الناس اللي كيكونوا ضعاف، اللي كتكون عندهم السمنه مساك الله يحسن العوان، وصافي كتبغي اي حاجه باش ترضي نفسها باش دير شي محاوله بدون مجهود. ولكن البنات راه كاينين حركات اللي كيطيحوا الكرش. كاينه رياضه. هاد الوصفه هي اللي عطاتها، راه حتى الدكتور ديال التجميل وما دارها، بقى غير هي اللي ما عرفتش شحال قاري هوايه، وتجي هي تقول لك راه حكا هاد الوصفه هادي راه كطيح الكرش. مهم البنات المغزى من هذا الفيديو هذا وهو اجتنبوا هذه الوصفات اللي كتلقاو على اليوتيوب، لانها راه خطيره، خصوصا دابا ولينا كنشوفوا شي وصفات اللي كتقول لك الا بغيتي فورمه واعره، بغيتي تغلاضي، بغيتي شي فورمه زعما كتحط لك تصويره ديال شي وحده اللي راها تتحط لك شي تصويره ديال شي وحده اللي راه دايره التجميل وخاسره على راسها، تقول لك هكا غتولي بحال هذه، باش تعرفي من هنا راه الكذوب. مهم البنات كنتمنى ان الواحد يوعى شويه وما يبقاش يتيق بحال هذا الشيء. يعني راه هاد الوصفات كتكون صعيبه على الصحه. انا بعدا قتلتني بالضحك، والله قتلتني بالضحك. شفت قالت لك كرش، حيت هي لو كان عندها فعلا هذيك الكرش غتكون غليظه شويه، هي السيده ضعيفه من فوق عندها هذيك الكرش بحال حامله. مهم البنات كنتمنى ان يعجبكم فيديو اليوم. اللي عجبو الفيديو يدير لايك واشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد، واياكم ديروا الوصفه. عندكم ديروا الوصفات البنات. انا راه كنضحك معكم، يعني هذاك الفيديو فقط الاول اللي درت للضحك فقط، ولكن انا في الصراحه هذا الفيديو درته على حساب الناس اللي كيتسيقوا ما يديروش الوصفات، لان راه جد ضاره. مهم السلام عليكم، نهاركم مبروك وشكرا على المشاهده.